بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرجو أن تكونوا بخير وبعافية إن شاء الله. سنعود كما ذكرنا في الحلقة السابقة إلى سلسلة منافع النباتات وفصائلها من النجوم والأشجار، وفي هذه الحلقة سنعرفكم عن منافع حب الرشاد أو الحرف أو الحبة الحمراء، وأبدأ الاقتباس بحول الله. الحرف هو نبات النجميات من شعبة البذريات، اسمه العلمي لوبيديوم ساتيفيوم. يقول أبو حنيفة: هو هذا الحب الذي يتداوى به، وهو السفة بالعربية والمقلياثة بالسريانية. ويقول محمد بن عبدون: المقلياثة هو الحرف المقلو خاصة، وسفوف المقلياثة النافع من الزحير منسوب إليه لأنه يقع فيه مقلوا. ويقول صاحب الفلاحة: الحرف صنفان، أحدهما في ورقه دقة وتفريق كثير، والآخر في ورقه شبيه بالاستدارة مع تشقق وتشريف. يقول ديسقوريدوس: أجود ما رأينا منه ما كان من البلاد التي يقال لها بابل بالعراق. ويقول جالينوس في الخامسة: بزر الحرف قوته تحرق مثل بزر الخردل، ولذلك يسخن به أوجاع الورك المعروفة بعرق النساء وأوجاع الرأس، وكل واحد من العلل الأخرى التي تحتاج إلى التحمير، كما يسخن بزر الخردل. وقد يخلط بزر الحرف أيضا في أدوية يسقونها لأصحاب الربو من طريق آخر فيه معلوم أنه يقطع الأخلاط الغليظة تقطيعا قويا كما يقطعها بزر الخردل، لأنه يشبهه به في كل شيء. وبقل الحرف نفسه أيضا إذا جفف كانت قوته مثل قوة بزره، وأما ما دام طريا فهو بسبب ما يخالطه من الرطوبة المائية ناقص القوة عن البزر كثيرا، ويبلغ من القوة تلذيعه أن الإنسان لا يقدر أن يأكله إلا بخبز. ويقول ابن ماسوية: قوة الحرف في الحرارة واليبوسة في آخر الدرجة الثالثة أو من أول الرابعة. ويقول ديسقوريدوس في الأولى: وبزر كل حرف مسخن حريف رديء للمعدة ملين للبطن، ويخرج الدود ويحلل أورام الطحال ويقتل الأجنة ويحرك شهوة الجماع، وهو شبيه بالخردل وشبيه ببزر الجرجير والجزر، وهو يجلو الجرب المتقرح والقوابي، وإذا تضمد به مع العسل حلل ورم الطحال ونقى القروح التي يقال لها الشهدية، وإذا طبخ في الأحساء أخرج الفضول التي في الصدر، وإذا شرب نفع من نهش الهوام ولسعها، وإذا دخن به في موضع طرد الهوام عنه، ويمسك الشعر المتساقط ويقلع خبث النار. ويقول الفارسي: وله قوة تفتح الأورام، وإذا خلط بالسويق والخل وتضمد به نفع من عرق النساء ومن الأورام الحارة، وإذا تضمد به مع الماء والملح أنضج الدماميل. وورق الحرف أيضا يفعل ذلك، إلا أنه أضعف فعلا. ويقول أبقراط: والحرف يسخن ويقطع ويحدر رطوبة بلغمية بيضاء إلى المثانة إذا أكثر أكله حتى يحدث فيها كثيرا تقطير البول. ويقول سلموية: الحرف ينفع من الاسترخاء في جميع البدن شربا. ويقول الطبري: الحرف يقتل الأجنة قتلا قويا جدا شربا وحمولا، وهو رديء للمعدة ليبسه. وقال في كتاب الجوهرة: إن خاصيته في إذهاب المواد الرديئة وإخراجها. ويقول الفارسي أيضا: الحرف ينشف القيح من الجوف ويزيد في الباه ويشهي الطعام. ويقول الدمشقي: الحرف ليس بجيد للكلى لأنه يقطع الأخلاط تقطيعا قويا. ويقول عيسى بن ماسة: الحرف خاصيته إذا شرب بالماء الحار يحل القولنج أي القولون ويخرج الديدان وحب القرع، وورقه رديء للمعدة. ويقول ابن ماسوية: وإذا شرب منه بعد سحقه 5 دراهم بالماء الحار أسهل الطبيعة وحلل الرياح العارضة في الأمعاء ونفع من وجع القولنج، وإن شرب منه مقلوا
عقل الطبيعة، ولا سيما إذا لم يسحق لتحليل لزوجته بالقلي. ويقول حبيش: الحرف يسخن الكبد البارد وينفع من برد الكليتين، وينفع من عرق النساء إذا شرب منه غير مقلو، ويقلع اللحم والدم اللزج من المعدة، وإن قلي أمسك الطبيعة، وإن شرب غير مقلو أسهلها. ويقول إسحاق بن عمران: وإذا حمص الحرف وشرب ببعض الأشربة الحابسة للبطن منع الإسهال العارض من الرطوبة ونفع من الزحير، وإذا حمل على القروح العتيقة نقاها، وإذا غسل بمائه الرأس نقاه من الأوساخ والرطوبات اللزجة ومنع من تساقط الشعر، وإن سحق نيئا وسف نفع من البرص، وإن لطخ عليه وعلى البهق الأبيض بالخل نفع منها، وإن سحق مع دم الخطاطيف وطلي به على الوضح غيره. وقيل في التجربتين: والحرف إذا خلط بالزفت مدقوقا ينفع من قروح الرأس العسرة البرء كالشهدية والحزاز المتقرح، وإذا خلط بالغار ووضع على وجع المثانة المتولدة عن البرد نفعه، وإذا خلط بالعسل ولعق نفع السعال المتولد عن أخلاط غليظة، وينفع أوجاع الجنبين عن سدد غليظة الأخلاط، وينفع مع العسل أو فصوص البيض النمرشة من شدخ العضل، والنمرشة هو البيض الغير مكتمل النضج. أقول: وينفع مع العسل أو فصوص البيض النمرشة من شدخ عضل الصدر إذا انصبت إليه المادة من صدمة أو دفع عضو آخر. وكيف كان بأن يعلق؟ وإذا خلط مقلوا كما هو حبا صحيحا دون سحق مع حسو الأرز أو مح بيض نمرشة أو شحم مذاب نفع من استطلاق البطن ومن السحج الحادث عن أخلاط بلغمية. وإذا سحق وطلي به النمش مع العسل أو مع الصابون إن كان قويا قشره، ولا يعاد حتى ترجع القشرة إلى حالها الأول، فإن كان للنمش ظهورا أعيد. وإذا ضمدت به اللسعة من العقرب نفعها. والله أعلم، والله الموفق للصواب.